صباح النور بنات. قررت نصور لكم بدون filtre. Voilà البشرة ديالي بدون فلتر يا البنات، ما شاء الله الرحمن الرحيم. قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله اختي، ما شاء الله. مهم اليوم تهليت في راسي، درت coloration غير القدام، d'accord، لان كانوا طالعين ليا دوك الشيبات اللي عقلت البارح في story. درتها غير هاد الصباح، غير سرت للدراري المدرسة directement مشيت سخنت اول حاجة الدوش بهذاك السخان اللي وريتكم، سخنت وخليته تيسخون. الدراري مشاو للمدرسه، directement درت الصبغه شعري. OK البنات، خليتها واحد نصف ساعة ومشيت اختي غسلت الشعر ديالي، درت ليه les boucles. كيعجبكم شعري ب les boucles وما درتش le noir، تيبان noir، vraiment noir. ما درتش le noir، درت châtain، châtain foncé، درت châtain foncé. Voilà البنات، ال outfit ديالي ديال اليوم، لبست هاد ال manteau هذا sans manches، راه عندي في المحل، il est en promotion، تقريبا 150 درهم كنظن ولا 159 درهم. Vraiment كتهلا فيكم بالاثمنه، كتهلا فيكم بال qualité. راه ماشي حتى تسمعوا ثمن قليل غتقولوا ال qualité غتكون عيانه، pas du tout البنات، pas du tout. جيو حتى المحل وقيسوا وشوفوا تلمسوا ال qualité. والله العلي العظيم اللي تنجيب لكم la qualité، ماشي حتى كتسمعوا 150 درهم 180 درهم غيتخيل لكم qualité zéro، pas du tout. Qualité واعرة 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 واعرة، qualité واعره. هاد السريول هذا تاع la France اختي، شوفوا ما شاء الله فهاد الاليس minceur، واخا مسمن وخا البغرير واخا سميتو، je peux pas اختي نعيش بلا بغرير مسمن بوسي. المهم الاليس minceur خطير خطير، الناس اللي باغيين يضعفوا، d'accord. البنات، لبست هاد السبرديله هذه اللي ما نعاودش نلبسها نهائيا لانها elle est pas confortable، مع هاد ال veste هذه اللي كاينه. البنات جريو للمحل، راه دايرة 159 ولا 149. ما تديش راه هضرتي، راه ما كنبقاش عاقله. شوفوا راه اختي مع الجرة والهباط اختي، درت la France في ال week-end. عرفت شنو هي تمشي لفرنسا وترجع غير ال week-end؟ راه الطيارة ومع Ryanair، laisse tomber اختي، ناري ناري. Ryanair خصني نبدلها لان حمزة عرفتي la psychoté. Vraiment Ryanair هي زوينة ولكن اختي في الطلعة والهبطه كتسكت لك القلب، ياك فهمتي؟ ما بقيتش عاقله. غيكون 159 درهم، d'accord البنات. عندي بزاف ديال الحوايج نقضيها اليوم، vraiment بزاف بزاف. من بعد غادي نمشي للمحل، غنكون في المحل هاد العشية هادي. مرحبا بكم، نعنقكم ونبوسكم اختي وتشموا الريحة اللي كاينه في الشعر ديالي دايرة. بما انني هاد النهار راه vraiment بزاف الحوايج طراو ليا وانتم شاهدين على هادشي، والاغلبيه كن partager معكم كلشي، غير بعض الحوايج هي ما كن partager معكم لان c'est trop، غتقولوا اش هاد النحساده. Mais الحمد لله، الحمد لله على كل حال. تحيد البلا والباس، تقرا القران، الامداح هادي، الحمد لله. ان شاء الله تكون صدقه زوينة غنشاركها معكم bien sûr. حزروا فزروا، انا فين؟ في مراكش bien sûr، ولكن فين بالضبط؟ يلا كنعرف هاد البلاصة magnifique، نقية زوينه، magnifique. مهم طرقت مسمار واحد، دابا جوج، بقى ما تغديت ما شي حاجه، فطرت فطور خفيف. رغم الطبيبة قالت لي خصك تفطري مزيان على قبل الدواء، لا قبل الدواء اللي كناخذ، mais ça va ما فطرتش مزيان، ça va ما كنحسش بالجوع. قال لي حمزة نمشيو ناكلو الحوت، شنو بان لكم؟ قولي لي فين انايا، فين انا؟ خاصني نمشي عند ال comptable دابا نوصل ليه شي اوراق. كنتسنى في الطاكسي. J'adore، عرفتي على جو زوين. غنطلع لكم شحال عندنا من درجه الحراره. ايوا يا اختي قولوا لي فين انا وفين انا وفين. عندي جوج الحوايج نديرهم، اما نقرر نمشي نتغدى انا وحمزة وما نديرش الخطوة الثانيه، يعني المسمار الثاني ما نطرقوش حتى الغدا، او نمشي ندير الوراق ديالي لل comptable ونطرق واحد المسمار اخر ديال ال comptable، اوراق والتخربيق اللي انا كيلي égalisé تهم وجبت الاوراق وجبت التخربيق الاخر باش يكون داكشي مزيان، ندوز كلشي اليوم. الا مشيت لعند comptable c'est يعني صافي، ما كاين لا غدا لا والو مع حمزه، نقول نمشي نتغدى راسو، ولا نمشي نتغدى مع حمزة والعام طويل حتى الغدا وندير ال comptable وندير الشيء الاخر. ما عرفت شنو غندير وانا ما فياش الجوع. المهم غتعرفوا معايا شنو غنختار، واش نمشي عند ال comptable ندير ليه الوراق نقاد المسائل وكلشي، ولا حتى الغدا عاد نمشي عنده. المهم بعدا غدا ما عندي لا شعري نصايب ولا دوش الصباح بكري لا والو، يعني directement مع 8 نخرج نقضي المسائل. المهم ما عرفت شنو غنختار، بقاو معايا وغتشوفوني شنو غنختار. شوية البنات، كاين واحد ال arrivage غيجي غدا البوتيك، نتمنى يجي غدا انني نشاركو معكم. اثمنه vraiment، انا ماشي غير ملكه البرومو، غادي نسمي راسي اكثر من ملكه البرومو في مراكش. اختي، غادي تشوفوا معايا غدا، جايبه لكم حويجات زوينين وغندير لكم بروموات واعرين فيها واثمنه واعرين فيها. وراه ماشي حيت c'est pas cher que c'est pas de bonne qualité. يعني تنقولها وتنعاودها، تنجيب غير la qualité بثمن مناسب، تنربح غير قد هكايا، ولكن تنبيع quantité كثيره. هذا هو ال business. اللي كرشو كبيرة بغى يربح اكثر، بيربح 100 درهم في البياسه ولا يربح 80 درهم ولا شنو، انا لا انصحه. انسان في ال business، في التجاره، من الاحسن الانسان يربح شوية قليل، يقلب، يخدم الدماغ ديالو، يتعب باش يلقى ال qualité زوينة للناس و même temps يربح معاهم غير واحد شوية كل بياسه. راه الحمد لله والحمد لله، كاع الناس اللي كيجيو عندي المحل تيقولوها لي صراحه، تيقول لي: نزيهه، عندك اثمنه زوينه. صراحة والله حتى عندك اثمنه زوينه، يعني عندك page كبيرة وتيعرفوك الناس بزاف، والافتتاح شفتوا ما شاء الله شحال جا ديال الناس وكديري هاد الاثمنه. Bien sûr، راه ماشي حيتاش الناس متبعيني بزاف ولا سميتو نضحك عليهم مسكينه وحده ما عندهاش نربح معاها شحال. Non، les produits اللي هما اصلا كيطلعوا غاليين راه الاثمنه ديالهم صعيب انك تهبط فيهم، mais الحوايج اللي كنقلب عليهم بالعرق الناشف باش نلقى لكم qualité زوينه. انا هكا انا تيضرني راسي، خاصني نلقى ال qualité ونلقى الثمن، جوج الحوايج اللي صعابين بزاف، فهمتي؟ جوج الحوايج اللي صعابين بزاف. كنبغي ال qualité وكنبغي الثمن يكون زوين، فهمتوني؟ باش حتى الناس كلهم، كاع الفئات يقدروا يجيو يتقداو من عندي. وكيجيو عندي حتى الامهات، تقول لك: انا زعما ما فكرتيش في الميمات بحال هكا، زعما كبارات بحالنا، وكتبقى فيا. كنقول لها: شوفي هاد الكسوره تجي قدك، راه هادي تجيك زوينه. تيبغيو هما دوك الجليلبات وهذا. المهم غدا كاينين جليلبات، كاينين جليلبات بالعقادي، كاينين قميصات، كسيوات، المهم بحال داكشي، مونطوات، ثمن واعر واعر. غيكون غدا، غير ماشي غيكون غدا يا ربي، لان الساعة غتجي غدا، الوقت اللي اننا ندخلوها لل système وداكشي ça prend du temps، mais غتجي غدا، غنشرد داكشي ال colis قدامكم ونوريكم المهمات اللي كيسولوا على الجليلبات وداكشي وبغاو شي حاجة ليهم، غيكونوا حتى نتوما غيكون ليكم. فكرت فيكم هاد المره. المونطوات، شنو ثاني، كسيوات، بزاف ديال الحوايج غيكونوا غدا. Vraiment ما بطع ليا توصل هذيك ال colis بحال جاية عندي انايا والله. وغيكونوا اثمنه زوينة accessible، كلشي، اللي عنده واللي ما عندوش accessible. Voilà، مرحبا بكم اختي، مرحبا بكم عندي. والله الا ça fait plaisir، ça fait plaisir يا اختي، البلاد والشميشه. والله الا دايرة اختي ال écran solaire ديالي، impossible نخرج بها، c'est une crème solaire ماشي écran solaire. المهم البنات، اختاريت نمشي نتغدى انا وحمزة حتى الغدا ان شاء الله ونقضيو الشيء الاخر، ماشي مشكل. ها هو على المانكانه. شوفوا البنات، شوفوا ال qualité، ال qualité، ال qualité البنات، واعر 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 واعر. Voilà، المحل ديالي كاين في عمارة الرجاء، en face معايا Cash Plus en face. علاش كنقول لكم الشارع ديال فركوس؟ لان كنت جاية بالطاكسي من هنايا. En fait حنا في الشارع ديال فركوس، ولكن فركوس بقى بعيد مني لهيها، فهمتيني؟ بعيد مني لهيها، ولكن انا كاينه في الشارع ديالو. C'est vrai، انا في الشارع ديالو، غير هو بعيد مني، يعني بقاو جايين جايين، يعني دوزوا من قدامه وبقاو جايين الجهة اللي تكونوا غاديين فيها مخبزه الفضل، فين كاينه هذيك ال rond-point. ها المحل ديالي هو هذا. Sinon ولا ما عرفتوش عيطوا في هذه النمرة هذه، OK؟ راه تجاوبكم رجاء. عيطوا في هذه النمرة راه تشرح لكم، d'accord؟ البنات، انا غنمشي بالموتور دابا، نقدر نصور لكم الطريق ملي نكون جايه، حيت كاينه واحد الساحة هنايا فيها الالعاب، وراه هذيك الساحة اللي فيها الالعاب كتجي هنايا، كتجي لهاد ال rond-point، وها انت كتجي عندي هنايا. مرحبا بك. ها انتم، انا غنصور لكم en direct. ها انتم حدايا حتى هذا مرابي.